ضع القرنفل مع زيت الزيتون في هذا المكان ليلة واحدة قبل النوم، سيجعلك كالحصان كل ليلة حتى لو تجاوز عمرك 70 عاما. استعد شبابك، ولدينا بشرة سارة لك. إذا كنت تعاني من التهاب وتضخم البروستاتا أو تعاني من الضعف أو العقم خصوصا عند الرجال أو مرض السكري وأمراض القلب أو التهاب وتشمع الكبد، فشاهد هذا الفيديو للنهاية لتتعرف على أفضل وصفة صحية لعلاج كل هذه الأمراض. ولكن قبل أن نبدأ، وفضلا وليس أمرا، صلي على النبي ودعمنا بالضغط على زر الإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت القرنفل أو زيت الزيتون ولو لمرة واحدة، اضغط لايك. وإذا كنت من المتابعين الجدد، اشترك في القناة وفعل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. هل يمكن علاج البروستاتا بزيت الزيتون والقرنفل والمواد الطبيعية الأخرى؟ يعرف زيت الزيتون والقرنفل بخصائصهما المضادة للأكسدة والالتهاب وتقوية المناعة، ولكن ما مدى فعاليتهم في علاج مشاكل المسالك البولية وخاصة البروستاتا؟ هذا ما سوف نوضحه في هذا الفيديو المقدم من قناة الوصفات الزوجية. أهمية القرنفل وزيت الزيتون للبروستاتا. نادرا ما يخلو بيت من القرنفل وزيت الزيتون، خاصة في القرى والمناطق الريفية. لذلك فإن مناعة الأشخاص الذين يعيشون في القرى وما زالوا يعتمدون على الطبيعة في طعامهم وعلاجهم هم الأكثر صحة. كلما ابتعدت عن الأدوية خاصة المضادات الحيوية واستخدام الأدوية بدون داعي أو بدون وصفة طبية، كلما كانت مقاومة جسمك للأمراض أقل. الأدوية بالطبع هي مفيدة في العديد من الحالات، وقد أنقذت حياة الملايين، وفي نفس الوقت قتلت الملايين أيضا. ينتج ذلك عادة من الاستخدام الخاطئ أو بدون داعي. من المهم أن تفهم جهازك المناعي بشكل جيد. على سبيل المثال، إذا ارتفعت حرارة جسمك فإن مناعتك تضع جسمك تحت درجة حرارة عالية لقتل الفيروسات والبكتيريا. في حالة رشح أنفك فإن هذا يعني وجود ممرضات فيروسات وبكتيريا داخل أنفك، والمخاط يمنع وصولها إلى الداخل ويحتجزها. إذا كنت تعاني من كحة أو عطاس فإن جسمك يطرد الفيروسات للخارج. إذا تبولت كثيرا فإن كبدك وكليتك يعالجون كميات كبيرة من الدم للتخلص من السموم والسكر الزائد. كل ما عليك فعله في هذه الحالات هو الراحة والنوم مع تناول الطعام الصحي عندما تكون مريضا. فلا تشغل مناعتك بأشياء أخرى، فأنت بحاجة إلى الراحة يا عزيزي. إذا لم تستجيب لمناعتك فإنها تضعف، بحيث تنشغل المناعة بعدة أشياء في وقت واحد. تعالج المرض الحالي وتدافع عن جسمك ضد العديد من مسببات الأمراض حولك في الطبيعة، وربما لن تتمكن من هذا أو ذاك. لقد أثبت ما يمر به العالم اليوم وما يعنيه من الفيروسات المنتشرة في الفترة السابقة، أثبت أن المناعة هي أثمن ما يمكن أن يمتلكه الإنسان، وأن الأدوية الخاطئة ونظام الحياة الحالي كانوا سببا مباشرا في فقدان العديد من الأشخاص لحياتهم. والآن سنقدم لكم طريقة علاج البروستاتا بالقرنفل وزيت الزيتون. ولكن أولا يجب الإشارة إلى أن البروستاتا غدة تناسلية ذكورية موجودة حول بداية المثانة، تخزن البول والإحليل مجرى البول، ومهمتها هي المساعدة في إنتاج السائل المنوي، حيث تعمل على إنتاج السائل الذي تسبح فيه الحيوانات المنوية لتغذيها وتسهل وصولها إلى البويضة. قد تصاب البروستاتا بالعديد من المشاكل الصحية مثل احتقان البروستاتا، وهي شائعة عند الشباب قبل سن الزواج. التهاب البروستاتا، وهو ورم حميد يسبب التهاب وتضخم في غدة البروستاتا. تضخم البروستاتا ورم غير حميد يصيب معظم الرجال بعد سن 50. يمكن علاج البروستاتا بزيت الزيتون والقرنفل جنبا إلى جنب في تحسين نمط حياتك، ولكن لا تهمل إطلاقا زيارة الطبيب إذا كانت الأعراض شديدة مثل حرقة البول وألم أسفل البطن أو استمرت لأكثر من أسبوع. كيفية علاج البروستاتا بالقرنفل وزيت الزيتون. الوصفة الأولى لعلاج البروستاتا. المكونات: نصف ملعقة قرنفل مطحون، ملعقتين زيت الزيتون، ملعقة عسل نحل. طريقة التحضير: امزج كل من القرنفل المطحون مع زيت الزيتون وعسل النحل، وتناول ملعقة من هذا المزيج يوميا في الصباح على الريق. مع التنويه: إذا كنت تعاني من قرح هضمية لا يجب عليك تناوله على الريق، ويمكنك استخدامه بعد الإفطار بنصف ساعة. الوصفة الثانية لعلاج البروستاتا. القرنفل مع زيت الزيتون والزنجبيل والعسل. المكونات: 3 حبات قرنفل، جذر زنجبيل طازج 4 سنتيمتر، ملعقتين عسل نحل، وبماء ساخن. طريقة التحضير: نقوم بتقطيع جذر الجنزبيل إلى مكعبات صغيرة ونقعهم مع حبات الزنجبيل في
كوب الماء الساخن لفترة 10 دقائق، ومن ثم نضيف إليهم ملعقة زيت الزيتون وإضافة ملعقتين عسل نحل، ويتم تناول فنجانا يوميا بعد الغداء ب60 دقيقة. الوصفة الثالثة لعلاج البروستاتا: زيت الزيتون مع القرنفل وحبة البركة والعسل للبروستاتا. المكونات: 5 حبات قرنفل، 15 جرام حبة البركة، ملعقتين عسل نحل، ملعقة زيت زيتون، كوب ماء ساخن. طريقة التحضير: يتم نقع حبات القرنفل مع حبة البركة لفترة 15 دقيقة، ومن ثم نضيف إليهم ملعقتين عسل النحل وزيت الزيتون مع المزج جيدا، وتناول فنجانا يوميا قبل النوم بالتحديد في آخر اليوم. للتخلص من مشاكل البروستاتا احرص على اتباع ال3 طرق بالأعلى بشكل يومي لمدة أسبوع كامل، مع ضرورة شرب الكثير من الماء والسوائل الخالية تماما من أي سكر. بعد الأسبوع الأول إذا كانت النتائج إيجابية استمر في العلاج لمدة شهر أو حتى تختفي الأعراض. إذا استمرت الأعراض بنفس الحدة لأكثر من أسبوع أو كانت شديدة فلا تتردد أبدا في زيارة الطبيب. نصائح علاج البروستاتا: احرص دوما على اتباع التعليمات التالية لتحسين مناعتك والحد من مشاكل البروستاتا وعلاجها. تناول الكثير من الماء والسوائل الخالية من السكر. استبدل السكر بالعسل لتحلية أكوابك المفضلة. تجنب تناول السكر نهائيا. يعمل السكر على زيادة الالتهابات في الجسم، ويجهد البنكرياس المسؤول عن إنتاج الأنسولين الذي ينظم مستويات السكر في الدم. تناول الأطعمة والمشروبات المدرة للبول مثل عصير قصب السكري، مشروب التين المجفف والقراصية ومشروب الشعير. تجنب حبس البول نهائيا. احرص على الذهاب إلى المرحاض بشكل منتظم، خاصة قبل وبعد النوم حتى لو لم تشعر بالحاجة للتبول. حبس البول يفاقم المشكلة، في حين أن التبول يطرد البكتيريا مع البول. تناول نظاما غذائيا متوازنا كما ونوعا، هذا يعني التنويع في مصادر طعامك وعدم تناول نوع واحد من الطعام لعدة أيام، مع الإكثار من الخضروات والفواكه الطازجة، خاصة البروكلي، السبانخ، البقدونس، أوراق النعناع، التوت، زيت الزيتون، التفاح، الجزر والبطاطا الحلوة. تجنب الأطعمة الضارة التي ترفع الالتهابات في الجسم مثل الأطعمة المقلية وتلك التي تحتوي على زيوت مهدرجة، اللحوم المصنعة مثل اللانشون بأنواعه والبيف والمواد الحافظة، الملح الصيني مثل الموجود في الإندومي. تقليل القلق والتوتر مع النوم الجيد وممارسة الرياضة. حالتك النفسية هي السبب الأول للمرض أو الصحة. حسن حالتك النفسية لزيادة قدرة جسمك على مقاومة الأمراض بالنوم الجيد، ممارسة الرياضة وتمارين الاسترخاء والتأمل. فوائد القرنفل وزيت الزيتون لصحة الجسم والبروستاتا. تحدثنا في أكثر من فيديو سابق من قناة الوصفات الزوجية عن فوائد القرنفل وقيمه الغذائية وموانع استخدامه. فالقرنفل يحتوي على الفيتامينات، المعادن، الأحماض، الدهون، مضادات الأكسدة التي تمنع الالتهابات في الجسم وتعزز جهاز المناعة لديك. وقد استخدمت منتجات القرنفل في العديد من الأدوية والمستحضرات الطبية. وزيت الزيتون لا يقل أهمية عن القرنفل، حتى أن البعض يصفونه بأنه صيدلية كاملة. فزيت الزيتون غني بمضادات الأكسدة التي تحارب مسببات الأمراض وتمنع الالتهاب. يحتوي زيت الزيتون على السيلينيوم، المغنيسيوم، فيتامين بي وفيتامين سي، كما يحتوي على نسب جيدة من البوتاسيوم والكالسيوم، وهو بالفعل يدخل في صناعة العديد من المراهم والأدوية المضادة للالتهاب. من أهم فوائد القرنفل وزيت الزيتون للجسم والبروستاتا: منع التهاب وتضخم البروستاتا. يحتوي كل من القرنفل وزيت الزيتون على مضادات أكسدة قوية تمنع الالتهابات في الجسم، بما في ذلك التهاب وتضخم البروستاتا وتحفيز تدفق الدم في أعضاء الجسم. يحتوي زيت الزيتون على الأليسين الذي يعمل على تحسين ضغط الدم وتحفيز تدفق الدم في البروستاتا وإلى الأعضاء الذكرية والأنثوية. يسمح هذا بوصول المغذيات بشكل جيد إلى البروستاتا وإزالة الاحتقان وتطهير السموم من الجهاز التناسلي بالكامل، حيث يحمل الدم تلك السموم إلى الكبد والكلى للتخلص منها. الحد من حرقة البول. إذا كنت تعاني من مشاكل البروستاتا فإن أحد أهم الأعراض هي حرقة البول. يمنع كل من القرنفل وزيت الزيتون حرقة البول الناتجة عن مشاكل الأعضاء الذكرية والأنثوية أو المسالك البولية. محاربة البكتيريا وغيرها من الممرضات. الجراثيم والبكتيريا الأخرى والفيروسات هي السبب الرئيسي للالتهابات في الجسم. إذا كنت تعاني من مشاكل في البروستاتا فإنه من المحتمل وجود البكتيريا المسببة للالتهاب، والذي يعمل زيت الزيتون والقرنفل على محاربتها وقتلها وطردها خارج الجسم. إضرار البول. يساهم زيت الزيتون والقرنفل بشكل جيد في إضرار البول وتحسين تدفقه. هذا يسمح للبول بحمل أكبر
أكبر كمية من مسببات الأمراض وطردها خارج الجسم، كما يمنع احتقان البروستاتا كونه يقلل ضغط المثانة على البروستاتا. الوقاية من سرطان البروستاتا يحتوي كل من زيت الزيتون والقرنفل على فيتامين ه، فيتامين ج، السيلينيوم، الفلافونويد، الأليسين، وهي مواد مهمة للوقاية من تكون الخلايا السرطانية، كما أنها تمنع الالتهابات في الجسم وتمنع الانقسامات السرطانية للخلايا. الخلاصة: يمكنك علاج البروستاتا بالقرنفل وزيت الزيتون طبيعيا بتناول حبات القرنفل مع زيت الزيتون صباحا، ومغلي القرنفل مع الزنجبيل وزيت الزيتون في منتصف اليوم، ومنقوع القرنفل مع حبة البركة وزيت الزيتون والعسل في نهاية اليوم، مع ضرورة شرب كميات كبيرة من الماء والسوائل، تناول طعام صحي، ممارسة الرياضة، النوم الجيد، الحد من مستويات القلق والتوتر، وعدم حبس البول. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة، وإلى اللقاء.